انت متزوجة اختي؟ انا متزوجة وعندي دراري. انا ما نطلعش نساء رجال اختي في les guests، تسمحي لي. انت مرت راجل، ما تطلعيش عندي هنا اختي. ايوا مرت راجل، انا قلت لكم ما تزيدوش تبعثوا لي s'il te plaît. انت مرت راجل، وش جاية ديري عندي؟ لا، وش جاية ديري مرت راجل؟ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. سيدي، الرجال يروحوا يخدموا، نتوما طلعوا في التيك توك. هذه هي درك la mode، درك راجل كي يروح يخدم انتي تحلي l'application وتطلعي. يا لطيف، اعوذ بالله، يا لطيف يا لطيف يا لطيف. مرت راجل يا سيدي، واش ديري عندي هنا في ال guest؟ واش ديري عندي؟ واش ديري عندي؟ وجا راجل كسيدي ولقاك انا لاني ما نعرفكش اختي، ونحترمك اختي ونحترم راجلك. انت واش طالعه ديري عندي؟ déjà كي تطلعي لي بات تفزدي لي ال moral باه. ايوا راكي.